السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة يا حبايبي هنعمل طريقة جميلة جدا في الوصفة الحلوة دي معانا النهاردة. يا ترى هي ايه؟ تعالوا شوفوا كده هي ايه. معانا كيلو كده حلو من الباذنجان، اللي هو حشو سميك شوية كده، ما يكونش رفيع عشان الرفيع مبقاش حلو خالص في الوصفة دي. وتقشريه بالشكل اللي انت شايفاه ده. ان شاء الله الطريقة دي هتعتمدها على طول، طريقتي دي جميلة جدا وتخلي الأكل طعمه خطير، وهتنفذيها إن شاء الله في رمضان. وهي وصفة اقتصادية وسهلة. هنقشر كل الكمية بالشكل اللي انت شايفاه ده، ونرص كده في الصينية لحد ما نخلص كل الكمية مع بعض. صراحة الزيت غالي، واحنا دلوقتي محتاجين حاجة ما تستهلكش معانا زيت خالص، فإن شاء الله الطريقة دي هتعجبك. قشرنا كل الكمية اللي معانا زي ما شفتيني كده بالطريقة ديت. معانا هنا بقى هوريكي مقاديرنا. حوالي كيلو أو كيلو ونص من الطماطم. الوصفة دي بتحتاج كمية كبيرة كده من الطماطم. هنا هنرش ملح على الباذنجان بتاعنا بالشكل اللي شفتيه ده، ونقلبه فيه، ويا دوبك يا دوبك معلقة أو اتنين بس من الزيت هنرشهم عليه، مش هتكملي معلقة كمان. وتدهني كل الباذنجان بالزيت بالفرشة بتاعتك بالمعلقة اللي أنا حطيتها دي، هتهم بها كل الكمية. يا دوبك معلقة واحدة أو اتنين بكتير. واحطه في الفرن على درجة حرارة 200 تحت الشواية. هنا معانا حوالي قلنا كيلو أو كيلو ونص طماطم، ومعانا بصلاية كبيرة كده حلوة، ومعانا راس توم كده مقشرة، وأربع خمس قرون فلفل حامي أو بارد زي ما تحبي، ده حسب الرغبة اختياري. هنقطع كل كمية الطماطم بالشكل ده. أنا بحب أقطعها في الوصفة دي بالطريقة دي. عايزة تقطعيها وتبشريها كده بالمبشرة براحتك، عايزة اضربها في الخلاط برضو براحتك، بس الطريقة دي بتخلي طعمها جميل اوي، تخلي نفس كده للاكل وتخلي طعمه حلو. حط طاسة بقى على النار فيها شوية زيت كده وقطعة من السمنة او الزبدة، ومعانا 4 فصوص او 5 فصوص من الثوم، اللي هو صحيح لسه ما تدقهوش، صحيح بالشكل ده. نقليهم في الزيت ده لما ياخدوا اللون الأحمر الحلو كده من الجهتين. قلب مع بعض، أخد اللون اللي أنا عايزاه. هنجيب بقى ال4 5 قرون فلفل حاميين أو باردين على حسب رغبتك، ونقطعهم وننزل بيهم على التومة بتاعتنا اللي احنا حطيناها اتقلت معانا، ونقليهم برضو مع بعض بالشكل ده. وننزل عليهم بالفرم بتاع البصل بتاعنا، يكون مكعبات كبيرة زي ما شفتيني كده، ما تعملهوش فرم ناعم، لا فرم خشن بالشكل ده. هنا قطعنا كل كمية الطماطم، ننزل بيهم عليهم ونشوح كويس مع بعض. شوح كل الكمية حلو على نار حامية، كل ده طبعا كل ده على نار حامية، ما توطيش البوتاجاز، خليه حامي. شوية ملح عليهم عشان يستووا، ونغطي عليها ونسيبها تتدبل وتستوي مع بعض مع نفسها. لو وصلت معايا لحد هنا فضلا وليس امرا مني تشتركي معايا في القناة، وتحطي لي احلى لايك منك وكومنت حلو يفرحني، ويا رب وصفتي تعجبك. هنا معانا باقي التوم مدقوق، ده انا كده في الهون او في الكبة مع بعض، ومعلقة من النعناع الناشف. معلقة من النعناع الناشف، ده سر الوصفة بتاعتنا النهاردة، بيخلي الطعم حكاية.
ونقلبه فيهم. بعد ما حطينا طبعا طماطمنا وقصرت شوية مع نفسها كده، نحط الدقة ديت ونغطي ونسيبه يستوي يكمل سوا. هنا استوى معانا اهوت، وباذنجاننا طلعناه اهوت من تحت الشواية. هتشوفي دلوقتي شكله اهوت، ما شاء الله مستوي كامل من دون زيت نهائيا، بمعلقة واحدة فقط، دايب دوب. حبيتي تقطعيه بقى خرط قطعيه، ما حبيتيش براحتك. حابه تحطيه زي ما انا هحطه كده، بس انا حطاه كده المره دي علشان خاطر آه الشكل العام في التصوير. بس انا ببقى اقطعه خرط خرط كده، بفرمه يعني واحطه في الوصفه. بس انا هحطه كده بقى المره دي علشان خاطر التصوير. فانت لو حابه تحطيه كده حطيه، حابه تقطعيه وتهرسيه براحتك. تحطيه كله على وش التخديعة اللي احنا عملناها بتاعت الوصفة دي يا بنات، مسقعة بطريقة جديدة. طريقة جديدة هتعجبكم أوي أوي أوي، وإن شاء الله بإذن الله مفيش حد هيجربها إلا ويعتمدها على طول. هنا كل الكمية بتاعتنا هي تستوت شوية مع نفسها. ندوق ملحنا ونظبطه. ملحنا طلع مظبوط الحمد لله، مش محتاجة ملح. شوية كده ونقلب على الباذنجان على الجهة التانية. قلبناه وطلع معانا بالشكل الجميل التحفة ده. تعالوا بقى اوريكم بقى مدى سوى الباذنجان بتاعنا وحلاوته وطعمته، والمسقعة الجميلة اللي طريقتها خيال، مش هتاكلي غيرها بعد كده. الطريقة القديمة هتنسيها خالص وتعتمد الطريقة دي بإذن الله. يا رب أكون عجبتك وفدتك ولو بأي حاجة بسيطة خالص. شوفي جمال المسقعة بتاعتي خطيرة، وبألف هنا وشفا يا رب على قلوبكم. أتمنى إن الفيديو ينال إعجابكم، وتستنوني في الفيديو القادم وصفة جديدة لأكلة جديدة إن شاء الله. شوفي بذنجان دايب دوب، والله كان طعمه حكاية، كان طعمه خطير. النعنع اللي فيه ده